السلام زوينين وزوينات. كلشي كيعرف بلي مغارة هرقل فطنجة هي رمز للسياحة، ولكن واش فراسك بلي هاد المغارة كانت هي الدماغ اللي ربط العالم ببعضياته في القرن 19. هذه معلومة تاريخية نادرة بزرف. فسنة 1884 المغارة ما كانتش غير بلاصة كيزوروها الناس، بل كانت هي النقطة اللي كيدوز منها أول كابل تلغراف بحري كيربط بين أوروبا وإفريقيا وأمريكا. المغرب كان هو الموزع ديال المعلومة في العالم ديك الساعة. والأغرب هو أن الاختيار طاح على المغارة، حيت الصخور ديالها كانت كتحمل كابلات من قوة المحيط. تخيل بالي من ديك الفتحة اللي كتشبه لخريطة إفريقيا كانت كدوز أسرار الدول. تخيل بالي من ديك الفتحة اللي كتشبه لخريطة إفريقيا كانت كدوز أسرار الدول وقرارات الحروب العالمية. واش كنتي كتعرف بلي طنجة كانت جوجل ديال زمان؟ قوليها لينا فالكومنتات. سلام.